بمدينة طنجة موجة من الغضب بعد تداول منشورات عن تنظيم حفل للعري. انتشرت منشورات عبر منصات التواصل الاجتماعي خلال الساعات الأخيرة تروج لحفل غريب بعنوان سواري دوميناسيون، المقرر تنظيمه في مدينة طنجة يوم 26 أبريل الجاري. الحفل الذي يقتصر على البالغين فوق 18 عاما أثار موجة من الاستنكار والغضب بين سكان المدينة. تتضمن دعوة المنشورة تفاصيل حول الحفل الذي سيبدأ في الساعة 10 مساء ويستمر حتى 4 صباحا في مكان سري يتم الكشف عنه فقط للمشاركين عند وصولهم إلى المدينة. كما تم الإشارة في المنشورات إلى ضرورة الحجز المسبق ومنع حمل أي أجهزة إلكترونية داخل الفضاء المخصص للحفل. هذه الدعوات لم تمر مرار الكرام، حيث أثارت جدلا واسعا وموجة من الغضب على منصات التواصل الاجتماعي، خاصة وأنها تتناول موضوعا حساسا ومثيرا للجدل في المجتمع المغربي. ومن المتوقع أن تشهد الأيام المقبلة مزيدا من التطورات في هذا الملف، خاصة مع استمرار الجدل حول طبيعة الحفل وأهداف الجهة المنظمة. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنسوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا.